تشوف انت زي كان غير الكوستيمات، غير الحطه، غير شوف دوك زي ما هو ولا زي مهبول. حبيت يرتاح ويا ربي بختي، تعبت انا تعبت. نقول لهم باش نروح نغسل عظامي ولا نقول بي ولا قاعد مش يخدم، لا قاعد مش يخدم، نعاونوه وصح خليك يقعد يحكم خدمة، عاد نروح نحج. يجي يشوفك، يجي يحوس عليك، يعني علاقته معك كيفاش خالتي؟ علاقته معك كيفاش؟ يجي يسقسي عليك؟ خوتي لويز الدنيا وليدي ربي يعطيه ما يتمنى في الدنيا، من خلقه هذه ساعة واحد ما قال يكلم، ربي يعطيه ما يتمنى في الدنيا دي. يعني هو هذيك الصدمة تاع خوه هي اللي خلاته خلاص، خلاته خلاص زيد الدور يحكم ولا مدمن درك، باش درك ولا خلاص تو خلاص. كان راقد تو قاعد شوي بكي، كان راقد خلاه ليل نهار وهو راقد. وباباك يهدر، باباه اللي هو راجلك يهدر معاه؟ ما يهدرش، ما هدرش معنا درك ما مش نحس بيه بلي يتكيف. ما على بالوش؟ لا انا درك انا عبيبي تقول لي مرته قلت لك طلقيته مرته على الخدمة زيكا، وزاد رجع 7 شهور زاد رجعته. ما شغل عبيبي بيتكيف، بصح jamais نهار قلت لك تتكيف، jamais ما قدرتش. انت تحسي باللي نقول ليه ربي يهديك، ما الطريق ماشي فيها وفرد، هذا واش نقول ليه؟ ما قدرتش نقولها له انا، مرته ديما تشكي بصح نقول. ولا مرة واجهتيه باللي هو؟ والله ما واجهته نهار، ما قدرتش، صافي ما يتقبحش، مقدرني ياسر، ما قدرتش، مش نحب نقول ليه ربي يهديك. تواجهيه اذا جا خالتي؟ لا والله نقولها له، دوك والله نقدر نقول.